ليلى محمد فوزي، الشهيرة بليلى فوزي، جميلة الجميلات، ولدت في تركيا لأب مصري وأمها كانت حفيدة أحد قادة الجيش التركي. أول أزواجها عزيز عثمان، ده كان بيكبرها بحوالي 30 سنة، واتجوزته بإلحاح من والدها. عارفين هو مين اللي قال بطلوا ده واسمعوا ده في لعبة الست؟ وتوفي بعد أيام من طلاقها حزنا عليها. زواجها الثاني كان من أنور وجدي، ورفقته في مرضه بعد 4 شهور من الجواز كان عيان جدا وللأسف توفي أيضا، وليه صورة نادرة الزوج الأول والتاني مع بعض. بعد كده الزيجة الثالثة كانت من المذيع جلال معوض، واستمر الزواج 37 سنة وتوفي برضه. هي حضرت وفاة الثلاث أزواج ولم تنجب أبناء، وبعد كده توفي عن عمر 86 سنة الله يرحمه.